مقصب بين أحمد بن سعود بن حارث الهادي وعبد الله بن حمود السالمي عبر الهاتف. يقول أحمد يا طارشي تفضل لبشدة وكلف، لا تصير عاني يوم أو بعد يومين، اسلك دروب الروضة بالمشام ولف، لجاب كاس عنقود الورد والتين. قال عبد الله يقول حي برسول سار في محنة وكدف، قص البراري وما حسب للحالتين، دون الخرايف صاحبي حدود وشلف، في دين شبان وعوادي والمين. قال أحمد يقول نمشي بسياسة ما تمشينا الدفف، حتى الأثر ندف ونغدف قامتين، سور الولاية عامر بالخزام ينف، شل النظر حط الغدايف دورتين. قال عبد الله يقول كم من وكم غتلا وكم واحد حلف، ثنا وأخر من نص الدرب مسكين، يا مستجيب الداعي بالرحمة ولطف، رحمتك تغشى على قلوب الصابرين. قال أحمد يقول يا بن حمود الضيغم يا أسود الصف، يا ما سهرنا وخلق الله نايمين، في درب قيس شطه من سم التلف، يشقى ولا يلا البلاسم طاستين. قال عبد الله يقول تنهم وتزقر بس ما يفيد الأسف، كيف يسوي لبس لبسك من محين، أبغى السماحة منك يا عالي الشرف، ما من فوادي أغلقه باب الخزين. قال أحمد يقول عنقا سلاهيب قماريج الغرف، سلسال شهد والدواي العاشقين، دعج وبالأثمد شر البرق ويرف، وداعة الله يا صقور العارفين. وتمت.